لاول مره ولدي الياس غيدير لانيفرسير ديالو في المغرب. اوني لو 18 1 2025 قررنا نديروه مع موالين الدار، نعيشوا الاجواء مع الوالدين الله يخليهم لينا، محدهم باقيين في الحياه، نحاولوا ما امكن نبروفيتيو بهم لو ماكسيموم. جينا عندهم جبت الماكله طايبه معايا، جبت لاله عليك اللحم بالبرقوق، جبت الدجاج وجبت السفه. والوالده مسكينه لقيتها جايبه لي هاد الخنشه ديال الرفيسه، قالت لي ديريها في الكونجيلاتور، بقيت دير لها المريقه. المهم ما عرفتش علاش جابت هادشي، المهم علينا كارطون الوالدين. هنايا غنمشيو انا وايناس نديرو واحد نبدلو اللوك ديالنا، خصنا انا نبدل التفيرات وهي باغا تقطع شحال. بقاو معايا باش نشوفو كاع زبون صراحه. دابا غندير السوان زنوبه الطفيرات طلعتيهم زوينين ما شاء الله، والله الا ما شاء الله. شوف السوان غندير ليها السوان هذا اول مره غنجربو صراحه. هذا ماشي بروتين ولا كيراتين، مي سوان ناتورال، سوان دو شوفو. سوان دو شوفو ان شاء الله شوفي غيخرج. وصراحه البنات اللي جات قلعه سراغنا غنطاقي لكم لاباج ديال سهام، احسن صالون قلعه سراغنا وحق الله العلي العظيم. راه دوماج ما كاينينش نتوما في مراكش، من فرونشمون صالون زوين، حتى الاثمنه عندهم زوينه ما شاء الله. جيت نسلق شي بيضات هاد الصباح هذا، هما يبانوا ليا بيضات ديال بيبي ما شاء الله اللي عطاتني امي. عطاتني البيض ديال بيبي، شفتوا كيفاش كيكون، والبيض الاخر هذاك البلدي. يا الله يخلي لينا والدينا والله يخلي لكم والديكم، واللي ماتوا الله يرحمهم يا رب. واش مسكين اللي راهم ليا فهاد سميتو باش ما يتهرسوش. شوفوا واحد الحاجه ما والله ما جبتها معايا في الساق ما شفتهاش. دابا امي عارفاني كننسى، كتعطيني الحاجه وكنساها في الثلاجه كنخليها. شوف شحال ديال الزبده دارت ليا. شوف، وانا هذاك الشويه اللي جبتو درتو في الكونجيلاتور كيسحب لي، عطاتني غير داكشي، وهي عطاتني كاع هادشي كامل. قهوتي كتسخن، قهوه ديال حمزه حتى هي كتسخن. انا وليت نشرب قهوه كحله واخا ما عرفتش علاش جاني عليها اختي. درت بيضه ديال بيبي، جوج بيضات ديال اختي سميتو. المهم اوجوردي راه الروبو ديال المساعده، عندها روبو اليوم، انا اللي كنوجد فطوري. هذا سميتو بيض بالشوفان، وهذا الطبيسلات غنحط زويته بلديه، ونحط هاد الزبيده هادي فوالا. كومونديت الباريزيان، كومونديتو من قلوبو. هاد البونجري عنده صراحه باريزيان زوين بحال ديال لوطو. خديت الشوكولا من عندهم. اوكي نمشي نجيب الطبسي نحطو فيه. وخديت هذا ماشي للصباح، هذا ماشي للصباح، هذا تقريبا بوغ ميدي فوالا. ديري امي تشفين جنبي داخل صافي فايت. الله شتي جات باينه فيهم زوينه زينه والو زوينين هاي المزاج. لا كلشي فيه. Hamza là il aurait pu me laisser manger de la harissa. Ah c'était pas beau. Ah. C'était dégueulasse. Ah l'œuf c'était pas bon. Vous rigolez là. C'est quoi ces effets tu veux? Je sais pas. Tu peux prendre des frites. Yasmine, t'as vu quoi?
Ça va. Regarde Sia. Ah. C'est pas de la même couleur. Je sais. Il y a une chaussette grise et blanche. J'ai dit quoi là, maman? J'ai dit, est-ce que ça se passait bien au marché? Soi-disant. Tu vois, Elias, j'étais enceinte de toi. Tu étais dans le ventre, C'est chica. dans votre maman là. Oui. Ah ouais, tu vois le gros bidon alors il est dedans, il est. Oui, il était dedans. Il était un petit Tu étais dedans, chica. Il était même pas né. On dit racière. On dit racière. اه مش نورمال c'est ma maman. C'est maman. تفرحي ليهم وتولدي ليهم الله يعطيك.